السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبائي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات الطبيعية الناجحة والمجربة لكل من يعاني من آلام الصدر، ضيق التنفس، وكذلك هشاشة العظام. وصفة متكاملة بمكون واحد فقط. سوف نقوم أحبتي بتحضير وصفة سحرية فقط، وكالعادة ما عليكم إلا تتبع الوصفة معي إلى الأخير ومشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب. هنا أحبتي بالنسبة للوصفة نحتاج إلى أوراق البسباس أو الشبت، وهو معروف جدا بفوائده الصحية، خصوصا في محاربة هشاشة العظام، آلام المفاصل. وكذلك أنه غني جدا بالكالسيوم ومفيد جدا للأطفال الصغار وللمسنين والحوامل، كما وأنه غني جدا بالكالسيوم، بالإضافة إلى أنه يعمل على تسخين الجسم بطريقة سحرية ورائعة، بالإضافة إلى أنه يعمل على تنظيف الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي، كما وأنه مفيد لدرجة كبيرة لكل من يعاني كذلك من تساقط الشعر أو الصلع. هنا أحبتي نقوم بغسله جيدا، إزالة الشوائب، وكذلك القيام بإزالة القشرة الخارجية للشبت أو البسباس. هنا أحبتي بالنسبة لكمية اليوم فهي تكفيكم لأربعة أشخاص، حبتين فقط من الحجم المتوسط فهي كافية جدا. وأتمنى منكم وكالعادة القيام باستعمال هذه الوصفات الطبيعية الناجحة المجربة والصحية كذلك. هنا أحبتي سوف نقوم بغسلها جيدا من أجل إزالة التراب الملتصق بها، وكذلك التخلص من المواد الكيماوية التي توضع في الخضار أثناء مرحلة الزرع. أنا هنا سوف أقوم بغسلها جيدا، وكما قلت لكم أحبتي فكل من يعاني من هشاشة العظام، آلام المفاصل، الركب، أسفل الظهر، بالإضافة إلى أنها مفيدة لكل من يعاني من آلام على مستوى الصدر أو الجهة اليسرى للقلب، لأن البسباس أو الشبت فوائده عظيمة جدا لاحتوائه كما قلت لكم أحبتي على العديد من الفيتامينات، من الألياف، من المعادن، ومن الفوائد الصحية جدا والمثيرة للجدل. هنا أحبتي سوف أقوم بتقطيعه إلى قطع صغيرة ووضعه في قدر يوضع فوق النار. وصفة سهلة جدا، كما وأنه أنا متأكدة أنكم بعد استعمالها لمرة واحدة سوف تدمنون عليها، فمذاقها جد محبب، كما وأنها صحية ونتائجها من أول استعمال، خصوصا لكل من يعاني كما قلت لكم أحبتي من نزلات البرد، من الكحة، كذلك من السعال. فهذا المكون سبحان الله يعمل على علاج العديد من الأمراض، خاصة التي تنتقل كذلك عبر الهواء أو الفيروسات، تنظيف الجهاز التنفسي، الشعب الهوائية بطريقة صحية وآمنة. بالنسبة للمكون الثاني وهو أحبتي نجمة الأرض أو البيادينا أو الباديان، ولا يخفاكم مدى المنافع التي تحتوي عليها، خاصة لكل من يعاني أحبتي من انتقال الفيروس أو من عدوى الفيروسات، كذلك من ضيق التنفس، آلام الصدر، وفقدان الحواس. فنجمة الأرض أو الباديان هي مفيدة لدرجة كبيرة للغاية. ثم نقوم أحبتي بإضافة حوالي 5 حبات من القرنفل أو المسمار. ثم نقوم بإضافة بضع ورقات من ورق الغار، بدون وضع توابل، بدون وضع ملح. تكتفون أحبتي فقط بهذه المكونات مع إضافة حوالي من لتر إلى لتر ونصف من الماء. ثم نقوم بوضعها على نار هادئة حتى تصل إلى مرحلة الغليان، ثم نقوم أحبتي بإزالتها وتركها جانبا حتى تصبح دافئة. بعد ذلك سوف نقوم بإزالة حبات الباديان أو نجمة الأرض، وكذلك حبات القرنفل وورق الغار، نقوم بإزالتهم، فجميع فوائدهم أصبحت الآن في الوصفة وفي المحلول.
بعد إزالتها أحبتي سوف نمر إلى القيام بطحن الوصفة في الخلاط الكهربائي. كما تشاهدون أحبتي وصفة سهلة جدا، فوائدها كبيرة للغاية، ويستحسن خاصة في هذا الجو البارد القيام بالاستفادة منها، فهي مفيدة جدا للبرودة، للروماتيزم، لآلام العظام، المفاصل، وخاصة هشاشة العظام، بالإضافة إلى أنها تنظف الجهاز التنفسي وتحمينا أحبتي من الإصابة بالزكام، الكحة، ونزلات البرد، وذلك لأنها تعمل على رفع المناعة بطريقة سحرية وآمنة. انظروا معي أحبتي إلى الحساء كيف يصبح بلون أخضر رائع جدا، والمذاق ولا أروع. تستعمل أحبتي الوصفة على الأقل مدة 7 أيام، ويستحسن القيام بتناولها ليلا قبل النوم، أو كذلك كوجبة عشاء بدون استعمال التوابل، مع تجنب التعرض للبرد. فعند تناولها تقومون أحبتي بالذهاب إلى النوم مباشرة، وفي 3 أيام الأولى تحسون بالتغيير وبالفرق. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم. كالعادة لا تنسوا وضع لايك للفيديو ومشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها. دمتم في حفظ الله ورعايته. إلى اللقاء.